السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الامور ديالكم؟ كلشي بخير اختي؟ ناشطين ماشطين، كاين شي عواشر، كاين شي شغولات. قول لي موجود الخير اختي. دابا راه هي اللي ما تتسالاش. حنا راه تما نديروها ديما، ولكن تيجيو العواشر تنزيدو شويه. ايوا اختي نبداو هذا الفيديو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اختي بديتكم اختي القضية، غتكونوا في الفيديو اللي قبل شفتوا هاد القريعات خاويين. المهم كان كلشي مقاديه اختي، راه خا الشهر ما كاينش شي وحده تقول لي ما تتقاداش ليها كلشي في دقه واحده. كلنا اختي بحال بحال صافي. ايوا كنتقادى لهم داكشي وشتوني انا حولت ليهم البلاصه، درت لهم اختي حيدتهم وحليتهم وضربت لهم غسله خليها كاينه، درت لهم الماكينة عرفتي ولاو زوينين نقيين. بالخاص ملي تتجيبي السلعة تتبغي ديريهم زعما تتغسليهم، ولكن تيبانوا لك الضبو بقوة اليدين، خاصك اختي تغسليهم. ايوا اختي حدادي هاد القضية ديال في الليل وخليتها باش نصور معكم، خليتها حتى الصباح، خليتها حتى الغد ليه، بديتها بالعشيه. المهم فيديو زوين فيه بزاف ديال الافكار، المهم مخلط اختي ملوع وزويون هكا نقول لك وصافي. المهم هنايا اختي شوية ديال المقارونه، كل واحد على قدر جهدو. المهم هداكشي اللي كتب الله لا لا نزيدو شوية رطوبة الجداد قلت هذا ماشي الدنيا تنقارب. المهم كل واحد تيمشي على القياس ديالو. شوف هذاك الشيء اللي كتب الله راه تنجيبو هاد المقارونيه وهادشي والله الا على حساب الوليدات. انا الراجل راه ما تيدوش زعما جيتهم، انا تتعجبني، انا تيطيبوها كناكلها معاهم الصراحة، باش ما نقول لكمش ما تناكلهاش ولا ما تتعجبنيش، انا تتعجبني. وبعض الخطرات تنوض تنطيبها راسي بشهيوتي تتجي زوينة الصراحة. المقارونيه اختي زوينة، كنا تنديروها حنا كتيديروهم لينا والدينا وحنا صغار، ولا اختي راه واخا هكاك راه اختي كاين الغلا شحال هادي، راه كان هادشي موجود. دابا وليت اي حاجة تلقايها ولات الغلا، ما بقاش بحال شحال هادي تتشري وتكون عندك شوية stock مخلياه ولا توفري شوية. دابا داكشي ولا حدا وقدو. اي والله يجعل البركة وصافي. والله الا الزمان الزمان ولا صعيب اختي. هنايا البنات انا تنقاد هاد القريعات هادو، وكنت عاجنه واحد الرغيفات وخليتهم كيف قلت لكم، تكيت واحد شوية ونط العشية، عاد نط اختي على خاطري تنحس براسي البنات مرتاحة. عاد تنوض، ماشي تنكون عيانه ونوض نصور معكم، لا بحال دابا الصباح انا تتكون عندي الخدمة وداك الشيء ما تنصورش كاع. اكثرية تشوفوا اما تنبدا معكم العشية، اما نبدا غديوه، اما والسبت والحد وداك الشيء راه تنبدا معكم بالصباح تترتاح. تتعرفوا بنادم تنجلس اختي شوية وترتاح، ولا كانوا داخلين مع الجوج تتكون عندي الماراطون. صافي بحوايجي صافي خصني نطيب لهم هما الماكلة. تعرفوا تيجيو مع 12:30 خاصهم يتغداو ويخرجوا زعما عاوتاني للمدرسة مع الجوج. خاصك تسبقي الغدا هو الاول. انا البنات درت نسال الطير ما تناكلوش بزاف، جاب غير شوية. نسال الطير على حسابي هو تيعجبو، ما نكذبوش. هذا نسال الطير اللي درتو بالحليب تيعجبو، الرز ديال الحليب تا هو تياكلو، ولكن عرفتي كيفاش تيبغي الرز ديال الحليب بحال داكشي ديال البلاد البنات، تخليه يطيب مزيان وديري فيه واحد العود القرفه وتخليوه يطيب حتى تيولي زبدة، وديري عليه الحليب، عاد تخوي عليه الحليب وما تغوي عليه اختي الحليب، حطيه في طبسيل كبير ودوري، ما تحطيش كل واحد بوحدو. ديري هذاك الشيء ديال ايام زمان، عرفتي هكاك تيعجبو. صافي هنايا شوية ديال الحمص، انا هاد الحمص ماشي ما تصحابوش على رمضان، على ود حنا باقا ان شاء الله حتى الجمعة. الكسيكسو دائما تيكون عندي الحمص انا في فريغو بلا رمضان، على ود الكسيكسو تيعجبني فيه الحمص، تندير هذاك الشيء شوية وصافي. جبت تما شي نص كيلو رطبتو، وعاوتاني ملي يجي رمضان ان شاء الله تيجيب لي داك الكيلو ولا نص كيلو. شوفوا تنمشيو به الوقت، راه رمضان واخا زعما رمضان انا تجيني زعما راه كلشي موجود، الخير موجود، زعما ماشي لاش ما نديرش بزاف ديال الحوايج نخبيهم في الثلاجة ولا هذه، حقاش كلشي الخير موجود. انا عندي راجلي في ال marché ملي تيكون جاي في العشية تيجيب داكشي اللي كتب الله، ولا تيجي بكري يقول لي ديري هادي وديري هادي، صافي مولفه داكشي. علاش مثلا زعما ما تنخبيش بزاف د الحويجات. انا شنو الحاجة اللي تلقايها دائما عندي هي القزر معدنوس، هو اللي تيعذبني تنطحنو، هذاك هو دائما تنديرو. فليفله، هذا الحمص كيف قلت لكم الحمص عندي دائما. جاب لي تما اللوبيا ما رطبتهاش البنات، حقاش باقا عندي وحده مرطبه زعما ما بغيتش نرطبها، صافي قلت بلا ما نرطبها صافي تناكل هذيك اللي في الثلاجة مع جاي رمضان. والمشكلة البنات ما تياكلوهاش ليا بزاف، تياكلوا شوية ديال العدس، ولكن هذه اللوبيا. حتى العيا معاهم ما تيبغيوهاش بزاف. ايوا صافي، تما شوية ديال الشوفان كان باقي شوية، وهذا شوية كله درتو في هذيك الطويصه، حقاش ما بقاوش عندي القراعي. هاد القراعي الصراحة اللي عندي وخصني نزيد منه، حقاش بحال هكا ملي تقدا كلشي ما تلقاش فين. باقي عندي الروز ديال الحليب، الروز glacé، هادوك خليتهم في واحد الخنيشه وصافي، تنبغيهم ونجبدهم، ما بقاوش عندي القراعي. صافي درتها هادو في القراعي، وهذا درتها في هاد الطويصه هادي وحطيتها حدايا. المهم اختي، هاد الايام ديال العواشر وديال التستاف اختي والتاويل والدقاديد وكل حاجة نتولوها. هي شوفوا الكوزينة شحال تبقي. صافي البنات، هنايا عمرتهم كلهم وحطيتهم هنايا. هادو هما اللي شفتهم عامرين بزاف، هما اللي تنستعملوا بزاف. نسى الطير بزاف ما تنستعملوش الصراحة كثير، هذاك الشيء علاش ما تنجيبوش بزاف، ما تيبغيوش الدراري بزاف، تناكلوها انا ومول الدار من تنديروه. صافي، المهم الله يجعل البركه. عاوتاني تيخواو عجبوني الصراحه. هنايا من ندمت ما خديتش جوج من هادو من ايكيا، هاد المسيطرات زوينين، كره تا وحيده هنا، واخا ما نديرش فيهم كاع les pâtes، من بعد طلع لي عاوتاني في الراس ونخشيهم في البلاكار، ولكن تنوعوا شي شوية، تا هما عجبهم البنات. هنايا تنغيروا شوية ديال التغيير. المهم ضربت لهم غسله في الماكينه، اختي هي اللي غسلاتهم، ضربت لهم غسله صافي وحطيتهم هنايا. صافي اختي، ها نتوما كانت وحده اخرى كو درتها حتى هي هنايا. ايوا صافي، هنايا ندير لهم واحد الرغيفه، باقا الكوزينة واخا هكاك راه مرونة، ندير لهم واحد الرغيفات. لقيت الرغيفات يرتاحوا دائما، انا تنكون الصباح تنعجنهم وتنخليهم حتى العشيه، تندير غدي دغيا دغيا دغيا، نسد على كوكوط مرقه ولا اللي كتب الله. صافي تنخليوها العجينه، عرفتي متى ترتاح البنات، تعطيك الطاقه، تولي غزاله الصراحه. هنايا تنوريكم هذاك الطحين دايرة حاطه تما الطحين. حيت اختي العكز نضت غسلت داكشي وقاديتو. المهم الا بقات ليا شي حاجة خليتها تنحتاجها. شفتوا كيفاش تيبانوا من البعيد البنات؟ تيبانوا زوينين الصراحه، هاد القريعات زوينين. يلا البنات، خليكم مع الفيديو. حيت هذيك اللقطة كنت نهضر فيه وما كيصحابليش راه كنت نهضر فيه. صافي هنايا اختي رغيفات مطلوقين، شوفوا العجينة كميسره. صافي دغيا دغيا زربت عليهم تما اختي، ما درت لكم لا فكاع، حطيت البواطه كامله. شوف ضربت هذيك البواطه ديال النص ديال الزبدة ودرت فيها الزيت وخلطتها تما معكازه، ياك قولي يا نوضي اختي رشيده ديريها في شي طويصه. ايوا بعض الخطرات اختي تنعكزو. صافي هنايا درت رغيفاتي صافي، وكي وريتكم تما الطحين spécial فيه واحد شوية الخماره، ما بقاتش ليا الخماره بزاف، عاد خصني نمشي ناخذ الخمارات وناخذ الشكلاطه وداك الشيء ديال الحلوة كله تسالى ليا. جمال سبحان الله واخا يتقدم ما تيجيبش داك الشيء ديال الحلوة، وما شوف الرجال ما تعرفوش في هذاك الشيء ديال الحلوة، بحال دابا الخميره وداك الشيء ما تيجيبهاش. هذاك الشيء تنتقدى انا راسي، داك الشيء اللي تيخصني زعما في الكوزينة ديال الخميره ولا ديال vanille ولا هذه، الا قلت له جيبهم معاك راه يجيبهم. ولكن صافي انا تنبغي ناخذ paquet، ما تنبغيش ناخذ الضيطه حقاش تنستعملها بزاف، ما تنبغيش ناخذ خطره جوج وحده ثلاثه. ايوا صافي، لا تفكرها تيجيبها ليا، ما تفكرهاش ما تيجيبهاش ليا. صافي اختي تما حطيت المقيله، هاد المقله خصها تسخون مزيان، ودهنت لها شوية ديال الزبده، باقا ما ترورات شحال من عام وهي عندي وباقا شوية، ضروري خصني ندهنها. صافي تما تنزيد شوية ديال الزيت، والله الا جاو يا البنات ما نقول لكمش كيفاش جاو زوينين اختي غزالين كاع. اختي اللي تتفرج فيا وصلت حتى لهنايا، ولا لا الغزالة الكبيده ديالي، ما تنسيش واحد ال like واحد ال commentaire زوين. شكرا لكم بزاف بزاف كاع اللي متابعني، كاع اللي تتفرج فيا. المهم راه الفيديو تبارك الله كله حداكه، كله طاقة ايجابيه، كله توجاد، كله. درت اختي الرغيفات، درت العسل، وجدت معكم واحد العسل ساهل ماهل. ايوا اختي راه بعض النهارات تجيك الحداكه وتيجوك الافكار، بعض النهارات راه والو، هذاك راسك تيتسمقل، ما تبقى تيبغي ما عرف، ما تبقى عندك حتى شي حاجة باش الافكار تيمشيو. صافي هنا اختي الرغيفات ديالي تيطيبوا، وتنطلق وتنطيب، تنطلق وتنطيب، مجهده البوطه الصراحة جاو غزالين والله الا. المهم اللي تسولني على العجينه، طحين force حرش، انا دائما تناخذ طحين force حرش المزيان وسميتو و spécial ضروري البنات تنخلط به انايا. صافي درت هنا هادو، درت فيهم واحد النقيطه ديال الخميره واحد شوية ولكن ماشي بزاف، حقاش خليتهم تيرتاحوا وجاو الصراحة جاو فنين غزالين، والله الا جاو واعرين تبارك الله. كلينا ما قدرناش في الليل، واخا صوبت لهم العشاء ما قدروش يتعشاو حقاش كلاو الرغيف مزيان. ها انتم البنات شوفوا الرغيفات كيفاش جاو تبارك الله مورقين زوينين غزالين تبارك الله جاو. ها انتم نعاود نحل لكم وحده، هذا قبيلة حليتها ما كنتش نصور. ها انت اختي شوفوا كيفاش جاو فنين سخونين غزالين. شوفوا كيفاش جاو. جاو البنات واعرين، بقاو سخان وجاو محمرين فنين. انت اختي تبارك الله مع واحد البريريد ديال اتاي، ها هو دايزو الكلام. حطيت معاه البنات غير العسيله، بغاو غير العسل والشكلاط. راه هو ها حطيت هنا شوية العسل، عاد نوض نصاوب واحد شوية العسل دابا نشاركو معاكم اللي بغيتو ان شاء الله نديرو رمضان. ها نتوما ما عرفتش واش نشاركو معاكم اليوم ولا حتى غدا. المهم ها انت اختي شوفي على بريريد دايزو الكلام. السعادة اختي، الرغيفات بحال ايامات الزمان تيديروا براد ديال اتاي ورغيفات تجمعي الوليدات، وهذيك الريحة ديال الرغايف طالعه. الله ما نخويش لاحقاش هي تبغي الحليب ساره. صافي يلا البنات خليكم مع الفيديو. هنايا البنات غنشارك معكم العسل. غندير هذا العسل هذا كانت دارتو اختي وجاها زوين. هذاك النهار مشيت عندها والله الا حطاتو غزال بنين وزوين احسن من ديال الزنقة. ودرتو الصراحة راه دارتو اختي اقتصادي، دارتو غير بهذا. انا خديت وحده ديال هذا، المهم انا نجربوهم حنا جميع. غندير هاد الباكيه كاملة. كاين اللي تيديروا بالقالب، ولكن حتى بهذا جا زوين البنات. راه دقتو انايا كيف قلت لكم، دقتو عند اختي والله الا البنات جا غزال، جا من داكشي. القوقوط خصها شي حكه، ولكن تنصاوب فيها العسل وغنضرب لها شي حكه. هنايا البنات ثلاثة ديال ال tranches ديال الحامض نيت، وهي باش تتعرفوا العسل واش طاب ولا ما طابش. انا راه كنت نديرو بالقالب، ولكن باش تدارتو بهذا وعندي هاد الباكيه ديال السكر قلت نديرو به مزيان اختي نجربو. بقاو دخلوا القناة راه تدير شي حويجات زوينين. انا كيف قلت لكم راه تنديرو بالقالب. هنا يطرو هاد القريعه فيها يطرو، ماشي يطرو، نص يطرو ديال الماء وشي شوية، فهمتي؟ زيد واحد نص يطرو كاس بحال يطرو لارو. ما بغاتش تحل. ها نتوما ديروا يطرو لاروب ديال الماء، وندير فيها هنايا القرفه، عويدات ديال القرفه البنات. ها نتوما انا ندير جوج عويدات، انا تعجبني نتسمى البنات ديال القرفه. ها هي صافي، غنخليه يذوب واحد شوية ونرجع نزيدو. يمكن هنا نزيدو واحد الكويس ديال الماء. هانتوما البنات صافي راه دغيا دغيا تيهبط. انا نحركو دابا ونسد عليه ساعة لاروب. كيف قلت لكم درت يطرو لاروب ديال الماء باش ماشي نقول لكم ديروا نص يطرو ديروا زيدوا كاس وداك الشيء. المهم هي داك الشيء اللي دارت، ولكن غندير انايا يطرو لاروب يجيبوه هو هذاك. المهم حنا نشوفوه مع بعضياتنا صافي. والحامض راه نتوما عارفين، راه العسل مناش تعرفوه طاب من الحامض. باش تشوفوا الحامض يبس راه تيبان العسل. كاين اللي تيديروا بالقالب، حتى بالقالب تيجي زوين. المهم دابا بغيت ندير هاد شوية حقاش انا تيبغي العسل ان شاء الله في شهر رمضان مع تيكون البغرير تيكونوا ديك المعسلات تنحتاجو. يلا البنات خليكم معايا. وصافي البنات ها هو العسل ديالي دابا راه طاب، عاد طفيت عليه، راه باقي سخون، باقي دابا خفيف، ولكن من يبرد مزيان يولي مزيان. ها نتوما انا راه زدتو شي شوية، ها نتوما واخا يبان لكم دابا خفيف، ولكن من هنا للعشيه عاد سميتو عاد يقبط راسو اختي. المهم تنحلو الكاميرا تنتلفو. هانتوما شفتو هنايا الحامض حتى تشوفوا الحامض هكا طاب، راه تيبان الحامض طيب صافي. المهم من هنا للعشيه من يختار وداك الشيء غنوريه لكم صافي. يلا خليكم معايا. ودرت فيه القرفه البنات، ودقتو فيه واحد البنه ديال القرفه ما نقول لكمش، مع داك الحامض تيجي غزال. شو تبارك الله، هذيك البكيه ديال السكر راه تتخرج، الله يجعل البركة. انا سديت عليه تقريبا ساعة، باش ما نقول لكم الساعة، قلت لكم في الاول ساعة الا ربع، ولكن من حليتو بان ليا داك الحامض باقي ما طايبش وانا نسد عليه ساعة. يلا اختي خليكم معايا اللي درتها نتوما معايا. صافي هنايا البنات، انا راه من ساليت من الكوزينة، وهذا هاد الايامات راه كل نهار تندير شويه. دخلت اختي لهاد ال coffre ديالي قديتو. صراحة هادو البنات ديال ايكيا واعرين، تينفعوا. واخا واخده انا غير جوج، ان شاء الله غنزيد منهم. كاينين الكبار وكاين الصغار. تنشوف هادي ديالاش، تنقول هادي ديالاش هاد السميطه هادي اللي دايرينها. شحال هادي البنات كانوا ب 19 درهم هادو ديال ايكيا، ودابا راه زادوا فيهم، ولاو هذا اللي في شارع التوب ولينا تناخذوهم من عنده ب 25 درهم. دابا راه كلشي تزاد، ولكن بلاصتهم ما عرفتش شحال زعما بشحال تيديروا تما. خليت هذيك الكويشه ما بغيتش نديرها، عندي وحده بحال هادي كنت خديتها من شي ان، ولكن هادو حسن ديال ايكيا. هادوك ديال شي ان شوية ماشي زوينين بزاف. ايوا اختي قديتو، واخا عرفتو علاش؟ حقاش من كنت رحلت لهاد البيت هذا ما قديتش ال coffre ديالي، غير حطيت فيه. تعرفوا مع كانت الدنيا تتشطح شطيح، ما حيلتي الحوايج ما حيلتي لهذا، غير هادشي ما كانش مخشي في هاد الشاشيه. باش نقول لكم اشنو كاين، حاطه رجلي في البرودة باش نقول لكم اشنو كاين. كان غير هذاك الشيء هي جيت وحطيت بحال دابا دوك. هنايا عندي هادو ديال الناموسيات باش تنبدل الناموسيات، هادو ال couvre-lit ات صغار لي زور سخان. عندي هنايا كلهم بمخادهم ديال ناموسيتي دايرهم هنايا. صافي تما المخدات الصغار عاوتاني باش تنبدل، وباقي عندي البلاصة ديال البنات باقا الصراحة خاويه. هانتوما ما رتبتو دابا، كرا وريتكم قبل، حقاش هنا ما عنديش كيفاش نحط الكاميرا ونصور لكم كيف كان الحيحه كيفاش كانت. المهم بغيت نوريكم كيفاش نظمتو، كيفاش درت ليه باش تشجعوا نتوما ما الروينه. نتوما عارفه راه تبارك الله راه ما كاينش شي وحده دارها ما تترونش، ماشي هادشي راه ما تيبقاش بحال هكا بالخرص. لا دابا لا قاديتو انايا ما تيقيسوش البنات، ولكن شي حاجة ما بغاوش تيجيبوها ليا انايا، هاكا ماما هادي هاكا ماما هادي. صافي اختي قاديتهم هكا ستفتهم. المهم عمرت هادو ودرت فيهم هذاك الشيء اللي ما تنحتاجش بزاف، اصلا قريب ليا ال coffre دغيا دغيا. بحال دابا الا بغيت نبدل الناموسيه تنهز منه دغيا وعاوتاني نصاوب، حقاش هادو ديال الناموسيه ما عنديش فين نديرهم. وعاد باقي تبارك الله ديال سميتو ديال البنات البلاكار الفوقاني راه باقي خاوي، حتى هو دايرة فيه التبديله ديال ال séjour، ودايره فيه زعما تا هو التبديله الاخرى ديال البيت الكلاس وشحال من حاجة. الصراحة البنات هاد ال coffre ات تينفعوا. شوفوا تبارك الله، ها نتوما البنات شوفوا شحال كبير. ها نتوما شوفوا كيف قلت لكم من هادو نزيد انا واخده غير جويجات، خصني شي 4 وحدين اخرين. عرفتي راه الضربي هنايا راه يهزو كاع حتى شي 5 ولا 6، كل يكون ومنظم كاع الحاجة، وكل حاجة تتعرفيها في شنو درتي فيها. وحده ديري فيها المخدات، وحده ديري فيها البطاطن كاع لما بغيتيش بحال هكا. كان حقاش بعض الخطرات عرفتي الا كان البرد كثير تنزيدونا الغطا مخلياها غير بحال هكا، وكاينه كاشه وحده اخرى فوق الناموسيه هذيك زوينة تنخليها مطلوقه فوق الناموسيه. ها انت اختي شوفيها وشوفي الحاجة الهلا خطي اختي النقا والتاويل وكل حاجة مرتبه. والله الا هاد الايام مع الكوزينة مع الدار كاع داكشي اللي تيبان ليا مرون تندير له الوقيته ديالو تنقادو. ها انت اختي شوفي من تقاد نوضي انت اختي تحبسي وحداكي. ايوا اختي دابا راه العواشر هذا حيدتهم، هادو دابا حيدتهم من هنايا، هذا تقطع صافي. مهم حيدتو هذاك الكبوط ونحيدو. ايوا صافي وهنا راه كلشي مجموع صافي، فوق الناموسيه مجموع صافي. نظمتها اختي تهنيت منها حتى هي. كيف نقول لكم تشوفوها كيف كانت تشطحها مخده هنا مرمية، هذه مرمية وصافي. وال coffre تا عندي عاوتاني ال coffre ديال البنات تا هما هازين، واخا البنات اصلا ال coffre ديالهم ديال ساره دايرة فيه غير الكتوبه باش نقول لكم. المهم البلاكارات الحمد لله عليهم هازين لينا كافيين، زعما ما تبقاش عندي هذيك الروينه كاع، كلشي زعما البلاكار ديال البنات كبير وعاد دايرة فوق منه هذاك البلاكار ديالي انايا عاوتاني. اي خصني انا البلاكار ديالي الفوق كاع خصني تا هو نطويه ونقادو. يلا اختي خليكم مع الفيديو.